السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله نكملوا لي سيري ديال لي فيديو اللي متخصصين لا بيولوجي فيجيتال. دونك بقينا في ليطالوفيت وحنا كنقراو لي زالغ. هاد الفيديو غنتكلم على لا ديفيرسيتي ديال لي طال، يعني ديال لاباراي فيجيتاتيف عند لي زالغ. دونك لا ديفيرسيتي دي طال يعني الانواع ديال لي طال. للتذكير، لي طال هو لاباراي فيجيتال ديال لا بلونط، يعني الشكل ديالها. لاباراي فيجيتال شي لا بلونط اللي هما لي زالغ سميناه لي طال. لي طال حيت ما كاينش دي غاسين، ما كاينش دي في، ما كاينش دي تيج. دابا غنعرفوا علاش تنقولوا ما كاينش دي غاسين، ما كاينش دي تيج، ما كاينش دي تيج وما كاينش دي في. دونك غنقراو الانواع ديال لي طال. دونك كاينين ثلاثه الانواع. النوع الاول هما لي زاركيطال. دونك لي زاركيطال يعني لي طال لي بلي بريميتيف، يعني لي طال لي بلي سامبل، يعني التركيبه ديال لا بلونط لا بلي سامبل. دونك تقراو ce terme concerne l'étal unicellulaire، يعني voilà c'est une plante unicellulaire. Donc les algues unicellulaires, exemple Chlamydomonas, Euglena ou la Euglena, diatomée, etc. Puis les algues formant les cyanobes. شنو هما les algues qui forment les cyanobes؟ يعني les algues unicellulaires كيتجمعوا sous forme d'une agglomérat، يعني كيتجمعوا بحال كيديروا واحد المكورات. مثلا باندورينا، بيدياسيروم، فولفوكس، etc. Et les algues filamenteuses simples. Filamenteux, ce sont des algues qui ont un filament. Exemple, la spirogyre, l'Ilotrix, Zygnima, etc. Donc la croissance est indéfinie. يعني la croissance ماشي الخلية كتفقد في واحد الوقت القدرة على لا ملتيبليكاسيون، ما كتفقدهاش. يعني خلية كتبقى دائما عندها القدرة باش دير اون ملتيبليكاسيون. دونك هذا هو الفرق ما بين كرواسونس ديفيني كرواسونس انديفيني. كرواسونس ديفيني يعني لا سيلول مثلا اون فوا تدير انقسام صافي تتحبس، ما تسعاوش تدير انقسامات اخرى، ما تبقاش عندها لا كاباسيتي باش دير لا ملتيبليكاسيون. دونك كرواسونس ديفيني كرواسونس indéfinie. Dans les archétales, il n'y a pas de communication intercellulaire. بمعنى مثلا في هاد لاغلوميرا هادي اللي سميناهم سيونوب هما هادو، ما كايناش كومونيكاسيون ما بين خليه وخليه، ما كاينش تواصل. حتى هنا في هاد لو فيلامون هذا ما كاينش كومونيكاسيون ما بين لي سيلول، با دو كومونيكاسيون عند لي زاركيتال. دونك لي زاركيتال ساهلين، سوا تلقى سيلول ليبر، سوا تلقى ان سيونوب، سوا تلقى ان فيلامون. Voilà les exemples. Donc voilà l'exemple ديال اوغلين. دونك اوغلينا ماشي اوغلين عفوا. دونك شوف السميه كتبان عندي في بوليكوب مزيان. دونك اوغلينا سي اون الغ اللي هي انسولير فلاجلي، فيها ان فلاجيل هنايا باش يدير لها الحركه. عندنا ان اوتر اكزامبل. دونك فوالا هنا بليزيور سيلول مجموعين. دونك سي ان سيونوب. exemple la skino des. دونك بي ال هي بلاست، بير هي بيرينويد، ان هي نوايو، اكسيتيرا. دونك لا كومبوزيسيون ديال لي سيلول. وهنا عندك لا كلوريل. لا كلوريل سي اون الغ انيسيولير. دونك هذا البيرينويد. البيرينويد كيدخل في التركيبه ديال العضيات اللي كيديروا لا فوتوسينثيز. وهنا البلاست. البلاست اللي كيكون في لا ممبران ديال لي سيلول فيجيتال. دونك هذه هي لا بروميير فورم ديال ليطال، لا فورم لا بلو سامبل. دابا ندوزو لاوتر فورم اللي هما شويه كومبلكس، يعني نبقاو نشوفو اون كومونيكاسيون ما بين لي سيلول، نبقاو نشوفو كيلكو فورماسيون. دونك لا دوزيام تيب دي ليطال هما لي نيما توتال. دونك هذا سي ان كا انترميديير. انترميديير ما بين اش؟ ما بين ليطال اللي هما سامبل وليطال اللي هما كومبلكس. ليطال اللي هما سامبل هما لي زاركيتال،
لي طا اللي هما انترميديير هما لي نيماتوتال، و لي طا لي بلو كومبلكس هما لي غنشوفوهم هما لي كلادو، لي كلادوتال اولا لي كلادوموتال. دونك نبداو نقرا. Les nématotales diffèrent uniquement de l'archétale par le fait qu'il est ramifié. Mais la croissance de chacune des rameaux est indéfinie. بمعنى اش في عند لي زاركيتال قلنا مثلا عندك ان طال فيلامونتو. الفرق عند لي نيماتوتال هو هاد لو فيلامون هذا غيكون غاميفي، صافي هذا هو الفرق، غيكون غاميفي. فوالا هذا هو الفرق. وهاد لي غاميفيكاسيون هاد لي غاميفيكاسيون تكون عندهم تما كرواسونس انديفيني، يعني دائما الخلايا كتبقى عندهم لا كاباسيتي باش يديروا لا مولتيبليكاسيون. دونك كانوا في الاول 4 غيديروا لا مولتيبليكاسيون يوليو مثلا 5 من بعد 6 اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. Les nématodes, donc نكمل. Les nématodes peuvent prendre un aspect foliacé، بمعنى اش يقدر يصايب اون فوي كيف ما كنشوفوا في هذا المثال هذا. دونك كان عندك ان فيلامون، دونك هنايا كان عندك ان فيلامون، من بعد كيدير غاميفيكاسيون، من بعد غاميفيكاسيون حتى كيصايب لك اون فوي. هادشي هو اللي كنشوفوه هنايا، بحال كيصايب لك واحد الورقه، وهي ماشي ورقه حقيقيه. فهمت شنو بغيت نقول؟ ورقه حقيقيه كتكون عند لي بلانت سوبيريور، عند الاشجار، هذاك النباتات اللي كنعرفو حنايا. هاد الورقه غير حقيقيه، غير سيلول حدا سيلول حدا سيلول كيتجمعوا كيصايبوا لك، كيكون عندهم ان اسبي فولياسي، شكل ورقي. دونك بحال هذا ولا هذا. دونك نكمل. اسبي فولياسي ا اون سول كوش دو سيلول، اكزامبل مونوستروما اولا chlorophycophyte ou à 2 couches de cellules, exemple l'ulva ou la chlorophycophyte. Il y a des communications intermédiaires dans les nématotales. يعني اش انا غندوز نرجع نشرح شنو هي ان سول كوش شنو هي دو كوش، ولكن قبل غنشرح هذه سهله. كومونيكاسيون انتر سيلولير، الا عقلتو عند لي زاركيتال هنايا، عند لي زاركيتال قلنا ما كايناش يعني لي سيلول هنا ما كيتواصلوش ما بيناتهم، ولكن عند لي نيماتوتال كاينه غاميفيكاسيون وكاينه حتى كومونيكاسيون ما بين لي سيلول، يعني كاينه اون كومونيكاسيون تواصل ما بين لي سيلول. دابا نرجعوا لهاد الكلمه هذه. قلنا اسبي فولياسي ا ان سول كوش دو سيلول اولا ا دو كوش دو سيلول، بمعنى اش الا جينا نحققنا في هذه، الا جينا كبرنا هاد الشيما، دونك هادو بجوجهم عندهم اسبي فولياسي، رقم 1 رقم 2. المهم هادو اللي عندهم اسبي فولياسي. الا جينا نكبر لكم يعني هاد الشكل هذا، راه هو سيتون كوبيور ديال هاد لافوي. قطعوا هاد لافوي وشافوا من الفوق، يعني منين قطعوا شافوا من الفوق، شافوا بحال هكا، شافوا اشنو كاين هنايا، شنو كاين هنايا، اشنو لقاو هاد الشيما هادي. الا جيت نكبر لكم هادي غتلقاو بحال هكا، يعني سيلول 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 وتحتها سيلول سيلول سيلول، يعني 2 كوش. ها لا كوش الاولى وها لا كوش الثانيه. الوغ هنا الا قطعت هنا جيت نزومي لكم على هادي، راه كتكون من اون سول كوش دو سيلول، يعني كوش وحده اللي هي لي سيلول غاديين. دونك لاسبي فولياسي يقدر يكون ا 2 كوش دو سيلول، يقدر يكون ا اون سول كوش دو سيلول. فوالا شنو بغاو يقصدوا. مزيان. دابا شنو مكتوب هنايا؟ دونك هذا كان تسالينا مع لي نيماتوتال فولياسي. قالك certaines algues ont l'aspect d'une fine membrane qui dérive directement. دونك انا مازال كنهضر على فولياسي هنايا. Certaines algues ont l'aspect d'une fine membrane qui dérive directement d'une structure filamenteuse. علاش كيهضروا على هاد لي زاسبي فولياسي، يعني دايرين بحال واحد لا مونبغان، واحد الغشاء. الا شديتي دابا هادي، الا شديتيها دايره بحال واحد الغشاء. منين جاو كاملين؟ منين جاو؟ راه جاو من ان فيلامون هذا.
جاو من اون ستركتور فيلامونتو، هي هادي. هاد لو فيلامون هما يهضروا عليه. لو فيلامون commence، انا كنكمل القرايه. لو فيلامون commence par se développer en longueur، يعني كيطوال كيدير multiplication باش يطوال. puis les cellules se divisent en largeur، منين كيطوال لي سيلول عاوتاني كيبقاو يديفيزاو هكا عرضيا. pour former une lame ou un éventail، يعني باش يصايبوا لك في الاخر une feuille بكل بساطه. une lame يعني ورقه، une feuille. la lame peut n'avoir qu'une ou deux cellules d'épaisseur، داكشي اللي قصدت هنايا. يعني الا جيتي تشوف هنا، الا جيتي تشوف ليبيسور راه تلقى soit deux couches soit une seule couche. Ce type de division est fréquent chez la laitue de mer. يعني هاد النوع ديال لي طال اللي هو الفولياسي كيكون بزاف عند الخص ديال البحر. لا ليتو دو مير، الا درتو في الانترنت لا ليتو دو مير راه تلقاو على شكل اوراق رقيقه بزاف بحال ديال لام. اولا النوع الثاني هو لا ليما لا لامينير. دونك سوا لا ليتو دو لا مير سوا لا لامينير غتلقاو عندهم ان اسبي فولياسي. دابا اللي بغيت نتكلم عليه هو دونك كاينين لي نيماتوتال الور فيلامونتو. دونك الور فيلامونتو هما هادو. وضروري غنزيدكم اوتر فورماسيون. دونك دابا قلنا كاينين اللي كيصايبوا اللي عندهم اسبي فولياسي، وكاين عندهم كاين اللي عندهم اسبي فيلامونتو، يعني ما كيقدروش يصايبوا دي فوي، مازال ما تقدروش يصايبوا دي فوي. دونك فوالا. دونك ها هو المثال، هو نشوفوه هو هذا. دونك il se compose de deux parties عفوا formées de filaments constitués de cellules disposées en fil peuvent se ramifier. يعني هادشي اللي كنشوفو هنا هو هادي، يعني هاهي خليه حداها خليه حداها خليه، يعني وحده حدا وحده كيصايبوا ان فيل بحال واحد الخيط. وهاد لو فيل غاميفي كيصايب دي غاميفيكاسيون. غير هو شنو اللي جديد هنايا؟ هنا عندنا دو بارتي. عندنا اون بارتي، دونك عندنا اون بارتي رقم جوج اللي هي الفوقانيه، و اون بارتي رقم واحد اللي هي التحتانيه. لا بارتي رقم جوج سي اون بارتي بروستري، عفوا لا بارتي رقم جوج سي اون بارتي دريسي او لا إيريجي او لا إيريكتي. كاين سميه اخرى إيريكتي، كيعنيو لا بارتي اللي كتقدر تطلع الفوق، لا بارتي اللي المرفوعه الى الاعلى اللي كتكون الفوق. اما لا بارتي نيميرو 1 كنسميها لا بارتي بروستري. هادي الدور ديالها هو لا فيكساسيون، كتفيكسا على الارض، اي ماشي غير على الارض، اي سبسترا كان، سواء تفيكساك على شي بلانط على شي حجره على شي كيما بغات تكون. دونك هاد لي نيماتوتال، دونك لي نيماتوتال فيهم جوج، لي نيماتوتال فيهم فيلامونتو وفيهم فولياسي. فيلامونتو فيها دو بارتي، كاينه بارتي دريسي او لا إيريجي او لا إيريكتي كتكون الفوق، وكاينه لا بارتي بروستري كتكون لتحت. فوالا. دونك انا غنزيدكم كيلكو اوتر نوسيون اللي هما دونك كاينين بالنسبه كنهضر دابا على لي نيماتوتال فيلامونتو، يعني ما كنهضرش على فولياسي فيلامونتوز، كنهضر على هادو. دونك كاينين بزاف د الانواع. كاينين اللي كنقولوا عليهم هيتيروتريش، وكاينين اللي كنقول عليهم اوموتريش. اشنا هي هيتيروتريش؟ هيتيرو هي شي حاجه مختلفه، يعني يعني كيتكون هاد لو نيماتود فيلامونتوس كيتكون من لا بارتي واحد ولا بارتي جوج، يعني كتلقى الا فوا هذيك لا بارتي اللي كتفيكسا في الارض،
وكتلقى هاديك لابارتي الفوقانيه. الوغ اون موتريش لا، اون موتريش سوا كتلقى غير واحد اولا كتلقى جوج، ما كتلقاهمش بجوج، ما كتلقاهمش مجموعين، سوا كتلقى غير واحد سوا كتلقى جوج. دونك لينيما توتال في لا مونتوز كاينه ايتيغوتريش او موتريش. ايتيغوتريش كتلقى البارتي الفوقانيه والبارتي التحتانيه مجموعين، او موتريش لا، سوا كتلقى الفوقانيه سوا كتلقى التحتانيه، دونك ما كتلقاهمش مجموعين. دونك دابا ندوز لاخر نوع اللي هما لي كلادوتال. لي كلادوتال اولا لي كلادوموتال. لي كلادوموتال هما لي بلو ايفوليي عند لي زالغ. دونك عند لي زالغ الا لقيتي الغ لي لاباراي فيجيتاتيف ديالها، يعني لو تال ديالها سو فورم ديال لي كلاس اللي كنقول عليهم كلادوتال اولا لي كلادوموتال، دونك هما لي بلو ايفوليي ماشي سامبل. Donc ces tales présentant un ou plusieurs axes اللي كنسميهم لي كلادوم. à croissance indéfinie. Donc شرحنا شنو هي croissance indéfinie. et des rameaux ou pleuridés à croissance définie. Donc احسن مثال نشرح لكم هنايا. دونك قلنا هاد لي طال عندهم ان او بليزيور اكس. دونك هذا مثلا هاد المثال ديالنا، ها هو لاكس الاول وها هو لاكس الثاني وها هو لاكس الثالث اللي كتشوفوهم يعني ملونين لون غامق شويه. ولي غاميفيكاسيون هما اللي عندهم لون منفتح كنسميهم لي بلوريدي. دونك هادو كيتسموا لي بلوريدي. كيفاش نميز بيناتهم؟ لي زاكس عندهم كرواسونس انديفيني، يعني ما كيتحدوش، كيبقاو يديروا لا ملتيبليكاسيون ويطوالو. الوغ هاد لي بلوريدي عندهم كرواسونس ديفيني. فوالا باش تفرقوا. لي زاكس عندهم كرواسونس انديفيني و لي بلوريدي عندهم كرواسونس ديفيني. دونك مثلا هذا الكوديوم. دونك الا خدينا واحد لا زون هنا وكبرناها غتعطينا هادشي هذا. دونك اش كيبان ليا بليزيور اكس، هما بزاف ديال الخيوط عموديين، وهاد الخيوط العموديين خارج منهم هاد لا غاميفيكاسيون خارجه منهم كيتسموا لي بلوريدي. دونك فوالا. دونك سوا كتلقى اوني اكس، دونك هادي ملتي اكسيال. فيها بزاف ديال لي زاكس. هذا اوني اكسيال في ان سول اكس، هذا اللي هو فيرتيكال. دونك كنهضر على لي فيرتيكال. دونك فوالا هنا راه ملتي اكسيال، بزاف ديال لي زاكس الا قارنتيه مع هذا. دونك هذا كاين فيه واحد وكاين خارجين منه جوج، ولكن الاساسي الاولي هو واحد. راه كاين ان سول اكس خارجين منه هاد لي سوزاكس، هاد لي زاكس صغيورين. الوغ هنا كاين بزاف ديال لي زاكس فيرتيكال، دونك كيتسمى ملتي اكسيال. دونك ابري غنشرحوا شنو هي سيفوني. دونك نكملوا القرايه. l'articulation entre cladomes هي axe et pleuridie se faisant au niveau des cellules coxales. بمعنى اش؟ بمعنى انه لا سيلول اللي كتجمع ما بين لاكس. دونك عندك هنا لاكس وعندك هنا لا غاميفيكاسيون. لا سيلول هنا اللي كتجمع ما بين لاكس ولا غاميفيكاسيون كتسمى سيلول كوكسال. هما واضحين هنايا مزيان. دونك هذا سي ان اكس، ها هو خارجين منه بليزيور اوتر اكس، ها هما كيبانو شويه. دونك هذا ملتي اكسيال خارجين منه بليزيور اكس. الا جينا درنا واحد لاكوب هنا وشفنا من الفوق اشنو غيبان لينا هاد لا ستركتور. دونك هاد لا ستركتور دونك ها هما لي بلوريدي، يعني لي غاميفيكاسيون اللي كاينين، هادو هما لي بلوريدي اللي كيكونوا في الجناب. وهاد الكحل هذا هو لاكس،
وهاد لا زون هاد لي سيلول اللي كاينين هنا كنسميهم لي سيلول كوكسال. دونك سيلول كوكسال هما اللي كيجمعوا ليا ما بين لاكس اي لي بلوريدي. Les cladotales peuvent prendre des aspects très variés. يعني راه كما شفتوا هنايا عندهم aspect très variés كل نوع وكيفاش داير، غير هو عندهم لو ميم برانسيب، يعني كاين اكس وكيخرجوا عليهم دي بلوريدي تفرعات. Donc les cladotales peuvent prendre des aspects très variés comme chez les rhodophytes, exemple de l'Escherichia, qui mime une feuille d'angiosperme. هاد الإسيريا هي هادي، دونك تيقصدو هادي. دونك اشنو قالك اسيدي؟ قالك هاد الإسيريا كتقلد، هي راه كلها بلانت ولكن كتقلد ورقه ديال لي زانجيوسبيرم. لي زانجيوسبيرم هما الاشجار النباتات اللي هما سوبيريور. دونك هي راه كلها دابا راه هادي راه كلها بلانت، يلا كتقلد ليا اون فوي ديال لي زانجيوسبيرم، ولكن راه ماشي فوي حيت ماشي اورغان، راه كلها اباري فيجيتال كلها دايره بحال هكا، دايره سو فورم يعني les angiospermes. C'est aussi le cas du tal du codium qui est un cyanocystique. Qui est aussi cyanocystique. دابا هما تيقصدوا ليا هذا المثال، هذا هو الكوديوم. دابا شنو هي السيانوسيتيك؟ هي اللي غنشرحها في هاد اخر سلايد غندوزو. دونك خلاصه القول لي كلادوتال او لي كلادوموتال سي ان اكس كنسميه كلادوم. دونك مناش جايه كلادوتال، جايه من كلادوم يعني اكس افيك دي راميفيكاسيون كيتسماو دي بلوريدي، سوا يكون ملتي اكسيال يعني بليزيور اكس، سوا يكون مونو اكسيال يعني اولا اوني اكسيال يعني ان سول اكس. باش نفرق اكس اولا بلوريدي، لي زاكس كيكون لا كرواسونس ديالهم كتكون انديفيني، الوغ كو لي بلوريدي كتكون لا كرواسونس ديالهم ديفيني. لا سيلول اللي كتجمع ما بين لي بلوريدي ولي زاكس كنسميهم لي سيلول كوكسيال. قلنا دي لي سيريا كتقلد لي فو ديال لي زانجيوسبيرم. كوديوم كنقول عليها سيفون، كنقول عليها سو فورم سيفوني اولا سيونوسيتيك. شنو هي سيفوني اولا سيونوسيتيك؟ هي اللي غنشوفو دابا. دونك سيفوني اولا سيونوسيتيك هكذا. دونك ندوز سلايد. فوالا غومارك شنو هي لا ستركتور سيفوني اولا سيونوسيتيك؟ شنو هي ستركتور سيفوني؟ تو سامبلومون ما كيكونش عندك دابا حنا اش كنعرفوا سيلول حدا سيلول حدا سيلول حدا سيلول، ياك تيكون نواة. حنا هادشي اللي كنعرفوا، ولكن عند لي زالك راه ما عندهمش هادشي. لي زالك كاملين ما عندهمش هادشي، عندهم جوج الحوايج، سوا ان ستركتور سيمي سيفوني. شنو هي سيمي سيفوني؟ يعني سيلول حدا سيلول ولكن كتلقى لا سيلول بلوري نيكليي، يعني فيها بزاف ديال النواه كيف ما كتشوفوا هنايا. هانتوما سيلول لي سيلول سون كلوازوني، كنقول عليهم كلوازوني حيت مسدودين، يعني كل سيلول بوحدها مسدوده على راسها، ولكن كنلقى بلوري نيكليي. دونك هاد لا ستركتور كنسميها ايمي سيفوني. اشنو هي لا ستركتور سيفوني؟ يعني لي سيلول كيبقى بيناتهم حتى كلوازون، يعني نورمالمون كانوا ثلاثه، ولكن كانوا ثلاثه يعني وحده مفرقه وحده مفرقه، ولكن من بعد شنو هي لا ستركتور سيفوني؟ يعني ما كيبقاش كاع، يعني ما كتبقى كاع الكلوازون، ما كيبقاش يعني داك الانغلاق، يعني داك لي مونبغان ما بين لي سيلول ما كيبقاوش. وكيبان لك بحال هاد لا ستركتور، راه هاد النقيطات هادو سون دي نوايو، يعني ما كاينه لي سيلول ما كيبقاوش يبانوا، بحال تتبان لك بحال واحد بحال واحد لا سوليسيون فيه بزاف لا سوليسيون ديال لي سيتوبلازم فيه بزاف ديال النواه، فيه بزاف ديال داك كل ما يتعلق بلي زورغانيت ديال الخلايا. دونك هادي ستركتور سيفوني، هادي ايمي سيفوني يعني شبه سيفوني، حيت مازال كاينين ديك الوازون، مازال كاينين هاد الانسدادات. دونك نقرا toutes les algues n'ont pas de structure cellulaire، يعني toutes les algues ما عندهمش هاد لا ستركتور، ما كايناش، هادي هي لا ستركتور سيلولير العاديه. certains sont constitués d'articles plurinucléés كيف ما قلت لكم هنا، هادو كيتسموا دي articles plurinucléés et d'autres sont formés de type continu ou siphon.
هذا هو لو تيب كونتينيو، يعني سي ان تيب كونتينيو فيه لي نوايو اولا كيتسمى سيفون. كونتونون ان سيتوبلازم كونتيني كما قلت لكم كل سيتوبلازم نون كلوازوني، ما كاينش دي كلوازون ما بين الخلايا دون ليكيل سون ديسبيرسي لي نوايو، يعني لي نوايو مشتين فيه. سيت ستركتور ما كنلقاوهاش غير عند لي زالك، سي ستركتور ني با سون رابلي سيغتان شامبينيون، يعني كتكون حتى عند سيغتان شامبينيون. Ils se rencontrent souvent chez une lignée d'algues verts appelée les siphonales. يعني لا لينيي دي زالك اللي متميزين بهاد لا ستركتور كنقول عليهم لي سيفونال. دونك ما ننساش كلمه اخرى هي سينوسيتيك، حتى هي كنقولوها على لا ستركتور سيفوني. شكرا على المتابعه، سالينا لا ديفيرسيتي دي زالك، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.